يحوس عليك الشومبا. نوض نوض، وشني الرقاد هذا؟ او اذن العصر، او تنوض ولا نجي نكب عليك بدون ماء. إيه صباح ربي، كي ميسي شي الصيام هذا؟ روح افطر روح. شومبا وش خذاك صباح ربي؟ اي من الصباح وانا نعيط لك عليها ما تهزش. اي برك انا من النشعات هذو. شومبا، على بالك بلي رانا في رمضان؟ ايه على بالي على بالي. انا راني ما رقدتش طوله، انا راني مزلت سهر. اسمع، البس قشك، هاي كاينه affaire. خميسي، اي نوض الخميسي، عليك دير هكذا. إيه خلينا نرقدوا شومبا، يرحم والديك طفي الضوء. اي نوض، خلينا نروحو نبيعو تليفون هذا. سراق هذا، في رمضان وتسرق. اي خاف ربي يا الخميسي، كيفاش نسرق في رمضان هذا؟ حاطني يهودي؟ اي سرقته البارحة. اصبرني مالا نلبس قشي ونجي. نجي معاك. وين تجي يا شومبا، وين تجي؟ اي ما فيكش الامانة، على بالي تولي ترقد. شوف لي طريق شوف. ايه صامت، اصبر، سكري الباب، ادخل ادخل. السلام عليكم. ريح هنا مع الشيخ، راني جاي ليه ليه. عمي العياشي وهنا. عمي العياشي، الخميسية، اجري اجري عمي العياشي، نوض نوض. ايه شيخ، وش بيك وش بيك؟ الله أكبر، يا رب اغفر لي. وناض. يا البغل ويصلي، jamais شفت واحد يصلي تا. تحيات لله. طيب. ايه يهرب البغل وراح يخلص، اهرب. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. A few moments later. عليها شومبا عليها، تليفون خليته في الدار، خرجت حفيان. اي ملي عرفتك وانا في الميزيرية. زيد انشع زيد. كنت bien، كنت راقد، كنت نتخايل، تخايلت بلي عفالي يا ربي واللحية والقميص، كنت راح نتزوج. خلطت لي المنامة، خلطت لي حياتي يا شومبا. ومنين جاوك الصوارد؟ واش من صوارد؟ اي قلت لي راح نتزوج والله. او منام برك البغل منام، صاي ما نزيدش ننام. إيه مزال يتيري علينا. اي والله غير اليوم يقتلنا. تخلطوا فيا رمضان رمضان، خرج راسك تشوف. اي والله غير من نهار عرفتك تخلطت حياتي. ذيك الحياة. انت اللي فزتني، voyou هذا. اسمع، قد يجيب لنا هذا؟ والله ما يا اللي جابها ربي، هذيك هي ليه ضربنا عليه الفاس والله. بسم الله يا فتاح يا رزاق، يا ربي ولا مال عليك. لو قد عطاوك اخويا. يا فتاح يا رزاق سيوم. ايه راه نديه للمرا برك. يا وانا واش دخلني فيك؟ المرات مدو وفيه الانترنت. ال batterie تاعو تحكم 15 يوم. فيه الاهداف تاع محرز، فيه مدرسة المشاغبين. إيه واش راح نساومك فيه انا؟ حل الكود. حلو الكود شومبا حلو. ما عنديش الكود تاعو انا. كيفاه هذا مسروق؟ اي خاف ربي يا خويا، كيفاه مسروق هذا؟ اي هذا تليفون تاع واحد صاحبنا توفى الله يرحمه. الله يرحمه مسكين. هيا جاني بويو قال لي هاو تليفونو بيعو صدق صواردو للفقراء والمساكين، هذا ما كان. واحد ما يعرف الكود غير هو، الله يرحمه مسكين. خلى زوج ملايكة. يا الخوثير يا الخوثير. واش راح نقول لكم اخاوتي، ندعيو له بالرحمه، هذا ما كان. انا على بالي التليفون هذا بالعجب يجيب لكم مليون، بصح هاي 3 ملايين على روح المرحوم. بارك الله فيك اخويا. اي الدنيا والله ما فيها والو، او تليفون فلاشيه برك دوك يولي يمشي. وتا الخوثير مسكين يا انا خبطني له راسو. اي الشعب هذايا من كلش، وش بيك؟ غاضني الخوثير صح. شكون هذا الخوثير؟